عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شحالكم طفيلاتك بخير مع الصحة؟ نتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير، وراكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. حبوبات الطفيلات، اللي نتحدث عن واحد الموضوع اللي هو مهم قبال الصراحة الطفيلات. المهم اللي نتحدث عنه انا درك، الكحة ديال الاطفال الصغار، يعني وليداتكم الصغار داكشي تقبضهم الكحة درك، خصوصا في هذا الفصل ديال الشتاء. يعني درك داخلين على البرد وداكشي، وكاين اللي تقبضوا الحساسيه من دريك، يعني تقبضوا ديك الكحه. ولا نعطيك واحد العلاج اللي تنعدلو لبنتي انا الصراحه. بنتي من العام لعام بحال هكا من يدخل البرد وداكشي، يعني عندها حساسيه قباله من هاد الفتره، خصوصا من يدخل فصل الشتاء تتعود عندها الحساسيه. يعني من الليل الصراحه من مورا المغرب تقبض هذيك الكحه، تكح تكح تكح. شنو نقول لكم، صافي. ما انا الصراحه هذيك الليله ملي تيجيني رقاد وميتو مولي بكري تقبضها مولي نفس الكحه. يا غالي نعطيكم واحد الوصفه اللي عدتها لمنتي، اللي اشتراكها معكم، نتمنى عنها تنال اعجابكم. وانا نعطيكم مولي وصفات مولي اللي نعرف مولي اللي ينفعوا في هذا الكحه ودشي، خصوصا وليداتنا الصغار. يعني ما يعرفوا ماما حاحه واجعتني ولا هذه ولا شي، تقول لك واجعتني هنا وصافي. يعني داك الوجع اللي حاسين به ودشي تينعتو لكم كون هاد البليده وتتحسوا بواحد الصفاره. يعني واحد الصفاره تسمعوها في الليل يعودوا ناعسين وداكشي، هذيك بحال عت نوع من الحساسيه يلاه باديه لتركه. يعني تتعود باديه لهم وانت مالك فاطنه لهم. يعني ملي تتخطى واحد 3 السيمانات والكحه مزات فيهم هذيك الصفاره، يعني واحد بحال الزفير تعود صفاره تتعود حيت تسميها في الليل، تتعود في القاشوش. ملي تتنعسي حداها تديري ودنك على قاشوشه، ديك الصفاره الصراحه ما يجيك النعاس ولا شي. يعني اللي تمي الليل كامل تسمع ديك الصفاره في قاشوش ديال ولدك ولا بنتك. وتوفي الطفيلات، يعني كما قلت لكم لا بطات 3 الاسبوع، يعني 3 سيمانات فيهم هذيك الحاله ديال الكحه والصفاره اللي عايده في الصدر ديال وليداتكم، ضروري تلتجئوا للطبيب ديال الاطفال. يعني ضروري باش يعطيهم داك الدواء ينفعهم، والله يجيب الشفاء ان شاء الله لوليداتنا كاملين. اللي نعطيكم الوصفه يا غير اللي تشاهد قناتي اول مره ما ينسى الاشتراك فيها والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما تنساني ايضا من لايكاتي الطفيلات، اللايكات راهي تتشجعني وتحفزني اكيد. واللايكات الطفيله شنو الدور ديالها؟ راه ما تيتخلصوا عليها والو، لا درهم لا والو. الدور ديال اللايكات عن الفيديو تيتشافوا الناس اللي ما تظهر لهم القناه ديالي. نتمنى عنكم عدلوا لي اللايكات الطفيله، تم عدلوا اللايكات قباله وتنشكر قباله اللي دخلوا قناتي جداد، نقول لهم مرحبا وسهلا. نتمنى على قناتي نال اعجابكم، وما ننسى مولي ايضا التعليق اللي زوينه كيفكم اللي تدخلوا لي في كومونتير. تنشكركم الصراحه قباله. توفي الطفيلات، الصراحه الكحه صعيبه قباله. انا كما قلت لكم بنتي عندها حساسيه، يعني تتقوم لها من العام لعام. يعني ضروري خاصني نلبس لها اللباس، يعني تنضوبل لها. من يدخل البرد مثل تشوفها صافي بدات ديك الكحه بدات لها. يعني كحه تجيها خفيفه يعني من الليل وفي الصباح بكري. يعني ملي تنوعها بكري بغيت نديها الروض الشتا نلبس لباسها تكحلي، تنعرف صافي الحساسيه اللي تقوم لها. خاصني ضروري نلبس لها مثلا كانت تلبس لها دوني تريكو عادي فقط. يا غير درك تنضوب لها، يعني خاصني نضوب لها اللباس وندير لها الوصفه من اللي نعطيها ملعقه صغيره، ما هي ملانه لا نص ملعقه، تنعطيها لها يوميا. ما شاء الله الطفيلات لان واحد النوبه تزيرت لي كبيره الطفيلات، راني ما نعست معاها في سبيل الله. الليل كامل هي مسكينه دارتها لفكم وقابضتهم وعزت عليا ومعزت باش هذاك الكحه اللي فيها باش تمشي. من وعيت نهار ثاني ديتها للسبيطار، قال لي هاد الحاله كيف يلا بتكون لها الحساسيه غير مع الدواء ودشي اللي يكون الشفاء ان شاء الله. خرج لي الدواء ديال الحساسيه صافي، جبتها الدواء عطيته لها. قلت انا علاش لا ما نستعين بالاعشاب، نستعين بالمسله اللي هي نجيبها من عند العطار ونعدلها لراسي، تجيب الشفاء ان شاء الله منتي. وهذاك الشيء اللي عدلت الطفيلات، جبت الوصفه عدلتها لراسي، يعني ما قالها لي حتى واحد مني راسي. قالت لي صديقتي اختراع جديد. قلت لها اختراع يا غير ما شاء الله. نعطيها ديك نص كبشره صغيره من الليل
ديك الكحه ديك الصفاره اللي تتبضها الليل كامل ما تخليها تنعس، تعطيها لا ما شاء الله ما تتكح ولا شي. وصفه ملي راهي ساهله الطفيلات، راه ما فيها ياسر من المكونات ولا شي حاجه، وصفه ساهله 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 قبالك. تعرفوا عني تعجبكم المسائل اللي ساهله تقدروا تعدلوها لوليداتكم. الطفيلات هاي الوصفه شتو انا درتها لا في قرعه ديال الكونفيتير، شتو درتها للنص هنا، شتو فين لحقت. ورائعه الطفيلات والله لا رائعه، تقدروا حتى الكبار ملي يعدلوها. شنو نقول لكم عليها، ما فيها الريحه ولا شي. شتو الطفيلات، شنو الوصفه. ندير ملعقه، غنتقبض لا ملعقه صغيره الطفيلات، ندير لا نصها صافي، نعطيها بها صغيره. لا عدتو كبار ولا شي ديروا ملعقه بحال هكا صغيره، تعمروها ملانه و من الليل يعني لا من الليل فقط لانها تسخونه تتسخن. شتو ضروري تحركوها. شتو القوام ديالها كيفاش. ساهله الطفيلات، لا نقول لكم ونعطيكم ملي مسله اللي تسهل عليكم، يعني ما الا تجيبوا مسله غالي ولا شي يعني تعال عليكم نتوما. انا صراحه درتها سهله ما شاء الله ما شاء الله يا الطفيلات. نتمنى انكم تجربوها لوليداتكم كيف هاك اللي تيكحوا في الليل وتقبضوا من ديك الصفاره. انا مسميتها لها الصفاره مسميتها لها الصفاره وتوف. هذه الطفيلات قابضه العسل عادي، العسل الطفيلات عادي ماشي العسل الحار. العسل الحار تيعود حار على وليداتكم الصغار، لانه صراحه تيعود مجهد عليهم. اللي عرفتوا نتوما كبار تقدروا ديروا العسل الحار يا غير العسل عادي. الطفيلات اللي تجلسي السوبر مارشي اللي تجيبي العسل عادي يعني ثمنه رخيص مولي. كيف هذا الطفيلات كيف هذا شتو عادي العسل يعود الجوده ديالو مزيانه صافي، ماشي ضروري العسل الحار. الطفيلات الوليداتكم الصغار العسل عادي يا غير يعود الجوده ديالو مزيانه. اللي تتباع في السوبر مارشيات تعود 25 درهم، ما تتعاقل على الثمن ديالو الصراحه 30 درهم بات لي تعاقله. غير النوبه الثانيه الا بغيت نشريه ولا شي لين نقول لكم الثمن ديالو. شتو الطفيلات هذا راهي القرعه الثانيه. شتو القرعه الاولى كنت معدلتها للدار كامل يعني صراحه زوين. شتو نصها راهي اللي عمرت بها هذه القرعه. وقبضت هون ملعقه كبيره ديال حبه الصانوج الطفيلات رائع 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 قباله. صحاب الضيقه، صحاب اللي عندهم البرد في الصدر ديالهم، اللي عندهم الكحه، اللي عندهم بلغم داك حنا كاع نقولوا له حنا نخامه حاشاكم البلغم اللي تيعود هنا يعني بالسيف تتلوحيه. الصانوج طفيلات زوين، حبه الصانوج زين الطفيله كما قلت لكم. الكحه الصدر، البرد، الصداع، الراس تقبضيه ديريه في المجمر تبخريه راسك ما شاء الله. الطفيلات سمحوا لي الطفيلات بيه مقابله الخبز. وكما قلت لكم هذه الصانوج الطفيلات زوين قبال في ياسر مسائل يدخلوا للانترنت. شوفوا الفوائد ديالو ما شاء الله عنده ياسر. كما قلت لكم لا عاد عندك وجع الراس لا تقبضي شويه اللي ديري في الفاخر وتصهدي راسك. هو الشبه داكشي اللي مسائل اخرى يا غير الصانوج ما شاء الله الطفيلات تداوي ياسر المسائل، خصوصا ديال الكحه ديال الاطفال الصغار اللي تقبضوا ملعقه كبيره اللي تصهديها لا شوي الطفيلات ماشي تسخنيها قباله وداك الشيء، لا شوي صهديها وقبضيها وطحنيها في الطحانه. طحنيها مقدار ملعقه كبيره اللي تضيفي عليها هذا العسل، وملعقه صغيره الطفيلات حبه الحلاوه حتى هي اللي تقبضوها تنقوها مزيان، واللي ديرها فوق البودره لا تصهديها لا شوي لا تسخن شوي باش تطحلكم. طحنيها وديري ملعقه صغيره من حبه الحلاوه مع هذا العسل، وملعقه صغيره ديال النافع اللي هو اليانسون الطفيلات رائع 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 قباله الكحه والصدر والمصرع. هذا التوفي الطفيلات تصفق قباله في بلي الله يستر. هذا التوفي الطفيلات هادو ثلاثه المسائل اللي تقدروا تخلطوهم مع العسل. تخلطيها مزيان الطفيله تخلطوها ولي تغطيها ولي تخليها مده نهارين من بعد باش ينقعوا دوك المسائل الصانوج حبه حلاوه واليانسون اللي هو النافع. تخلوهم ينقعوا من ينقعوا تيتلصوا ديك الماده ديالهم دشي وصافي. تم تعطي من تاكل لولدك ملعقه صغيره ما هي ملانه
ماهي ملانه، يعني ما هي عامره الطفيلات لا نص ملعقه صغيره من اللي تمي تعطيها لهم، من اللي تمي تعطيها لهم. وتوف انسان عاد كبير ولا شي بغى ياكلها بحال هكا مع ولدك ولا بنتك، تمي ديري ملعقه صغيره ملانه تنتي معاهم، من اللي الطفيلات وما تشربوش عليها الماء. لا ولادك بحال هكا من يعودوا بغا ينعسوا صافي بغا ينعسوا عطيهم يشربوا الماء هي الاولى، عاد عطيهم ملعقه صغيره. اما لا عطيتيهم ملعقه صغيره فوتوا شويه تيحسوا بالعطش، لانه تيقبض العطش. انا ضروري خاصني نعطيهم حتى هي الاولى تشرب، عاد نعطيها هذه الوصفه اللي رائعه الطفيلات. والله جربوها ما لا تندموا ابدا، وتداوي ياسر من المسام ماشي كاع الكحه وحدها، ياسر ياسر الطفيلات، لان عندها فوائد الصانج وحبه الحلاوه واليانسون. واللي زوينه في حبه الحلاوه مع هاد العسل تتوكلهم، يعني تيوعاو بكري جيعانين سبحان الله. جربوها ولا تشوفوا لي يوعاو ولادكم جيعانين سبحان الله ما شاء الله. الطفيلات نتمنى على الوصفه نال اعجابكم. شاركت معكم مسله اللي نعدلها الراس، يعني عدلتها لمنتي ومتبعتها لها الحمد لله. نختي نتبع لها مسله طبيعيه عن الدواء الصراحه هو لا بد منه، لا بد الانسان يلتجئ له، خصوص صحاب الحساسيه داكشي. يا غير انا تنختار ندير هذه وصفه طبيعيه نداومها لها من دابا تم دائما باش لا دخل البرد ودشي، يعني الحمد لله ما تقبض هذيك الصحه ولا شي. الله يشافي الجميع والله يحفظ وليداتنا ووليدات المسلمين اجمعين. وهذا توفي الطفيلات وصفه سهله نتمنى عنكم تجربوها. كما قلت لكم هاشو ما بقى والو توفالي درك قريب سيمانه معدلتها لها من اللي تندير لها ملعقه صغيره ما هي ملانه. توفى لين على الهلمولي، توفى لين على الهلمولي لاني جابره فيها الدواء ما شاء الله. هذا التوفيق الطفيله. نتمنى على الفيديو ينال اعجابكم، نتمنى ايضا يكون على حسن دركم. ما تنسوني من اللايكات دائما نعلها لكم لايكات يا الطفيلات. ولا نقول لكم بس في رعايه الله الى فيديو جاي ان شاء الله.